السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة سلسلة لقاء مع الموجه. أسعد الله مساءكم بكل خير. ها نحن نعود إليكم من جديد في شرح جديد نقدمه لكم فقط وحصريا على قناتنا سعيد العبيوي ولا سلسلة لقاء مع الموجه. أصدقائي اللي باقي ما تابوناش في لاشين يتابونا، وكذلك تابعوا اخر الفيديوهات اللي حطينا على القناه. كاين مجموعه ديال الفيديوهات اللي غادي تستافدوا منهم الشيء الكثير. اصدقائي، اخر فيديو حطيناه هو معهد مهن الرياضه اللي كتشوفوا معايا هنا، وكذلك درنا واحد اللايف على لي سبيس اللي صراحه غادي تستافدوا منه كذلك الشيء الكثير. هناك مجموعه من الفيديوهات الاخرى اللي كنصحكم انكم تفرجوا فيها، خصوصا المتعلق بالمنحه باش ما تضيعوش في المنحه. من بعد ما كندخلوا للموقع ديال المدرسه، فكما كتشوفوا معايا هذا هو الموقع ديال المدرسه. كاين مجموعه ديال الاشياء اللي ممكن انكم تعرفوا عليها من خلال هذا الموقع. فيكفي انكم تجيو الفورماسيون تشوفوا لي فورماسيون انيسيال، وكذلك جيد بيداغوجيك اللي تشوفوا الدليل البيداغوجي الخاص بالمدرسه. حنا اللي كيهمنا هو كيفيه تسجيل في المباراه ديال ولوج مسالك الترجمه التحريريه او مسلك الترجمه الفوريه. دونك كنكليكيو هنا الاعلان الخاص، الاعلان الخاص بالمباراه. بعد ذلك كندخلوا لهنا كما كتشوفوا معايا كاين 4 ديال المسالك. عندنا المسلك الاول اللي هو مسلك الترجمة الفورية عربية إنجليزية فرنسية، والناس اللي عندهم إجازة في الدراسة الإنجليزية هما اللي عندهم الحق أنهم يدفعوا لهذا التخصص. كذلك عندنا التخصص الآخر اللي هو مسلك الترجمة التحريرية، يعني كتكتب عربية إنجليزية فرنسية، وكذلك الناس اللي عندهم إجازة في الدرس الإنجليزية هما اللي عندهم الحق يدفعوا ليه. مسلك الترجمة التحريرية عربية إسبانية فرنسية، الإجازة في الدراسة الإسبانية هما اللي عندهم الحق انهم يدفعوا لهادو لهاد التخصص ديال مسلك الترجمه التحريريه عربيه اسبانيه فرنسيه. وعندنا المسلك الرابع اللي هو مسلك الترجمه التحريريه عربيه المانيه فرنسيه. بطبيعه الحال الطلبه اللي عندهم اجازه في الدراسات الالمانيه هما اللي عندهم الحق يدفعوا. دونك المسلك الخامس، انا قلت 4 ديال المسالك في الاول، ولكن عندنا 5 ديال المسالك. المسلك الاخير الخامس اللي هو مسلك الترجمه التحريريه عربيه فرنسيه انجليزيه. والناس اللي عندهم إجازة سواء في الدراسة الفرنسية ولا في الإجازة في القانون العام أو القانون الخاص باللغة الفرنسية، أو الإجازة في العلوم كذلك، حتى الناس السيونتيفيك عندهم الحق أنهم يدفعوا، ولا الإجازة كذلك في العلوم الاقتصادية ممكن أنهم حتى هما يدفعوا كذلك. بالنسبة للكونكور إن شاء الله تعالى فغادي يتجرى نهار 15 و 16 شتنبر 2021. دونك وكتقبل هاد الترشيحات بطبيعة الحال إلى جانب هاد الإجازات اللي ذكرت، أو شي حاجة اللي كتعادل هاد الإجازات اللي أنا ذكرت. هادشي باين. دونك حنا غادي نمشيو ديريكتوم لهاد الموقع، غادي نكليكيو عليه. بعد ذلك كما كتشوف معايا هنا، الا ديجا انت كريتي واحد لو كونط فكتجي كدير الايميل ديالك هنا والمود باس وكدير كونيكتي. ولا الا باقي ما فتحتي حتى شي كونط فكتجي كدير كريي ان كونط وكتكليكي وكتجي كدير لو نون ديالك هنا كومبلي، هنا الايميل ديالك، هنا لو مود باس ديالك، وهنا كذلك كتعاود تكتب هذا المود باس وكدير كريي. وتبعوا معايا لي زيتاب سويفونت. أصدقائي، من بعد ما كنديرو créer le compte فتيقولك vous avez été enregistré avec succès, veuillez vérifier votre email y compris le dossier spam ou le courrier indésirable. دونك غادي نمشيو للايميل ديالنا جوست باش نفيريفيو هذاك الايميل ديالنا ونكونفيرميو. واذا ما لقينا راه ممكن تلقاو الميساج، الا ما لقيتو في ديك لا بواط دو ريسبسيون غتلقاو في السبام ولا لو كوريي انديزيرابل. دونك اصدقائي، من بعد ما دخلنا للايميل ديالنا فعلا توصلنا بالايميل ديالنا ها هو. وهنا تيقول لك هنا ملي كتشوف معايا كيقول لك اكتيفي لو كونت ديالك، كدير اكتيفي. دونك هنا ملي كدير اكتيفي فكترجع للصفحه الرئيسيه ديال الموقع. الا وقع لكم شي مشكل في التسجيل ولا شي حاجه ف هزوا هاد الايميل اللي كاين هنا وصيفطوا ليهم باش يحلوا لكم المشكل. فكتجي كدير الايميل ديالك هنا وكدير المود باس ديالك وكدير كونيكتي. دونك اصدقائي، من بعد ما كديروا كونيكتي فكتطلع لكم هاد النافذه. دونك تيقول لك هنا امبورطون، امبورطون ا لير. دونك تيقول لك ضروري قبل ما تبدا التسجيل فضروري انك تسكاني هاد لي فيشي. دونك لا كارت ناسيونال ديالك، السي في ديالك، نسخه من شهاده البكالوريا،
نسخة من الدبلوم ديال الإجازة إلى عندك، وكذلك نسخة من بيان النقاط من الفصل الأول حتى الفصل السادس. إلا ما عندكش الفصل السادس بلا ما ديرو، دونك غديري الفصل الأول حتى الفصل الخامس. تيقولك هنا ملاحظات، يعني أي معلومة خاطئة ولا أي خطأ في ملي كتدخل المعلومات ديالك فغادي يدي إلى رفض الترشيح ديالك، وأي دوسي ناقص غادي يتم الرفض ديالو مباشرة. دونك ردوا البال مزيان وحاولوا أنكم تأكدوا من المعلومات اللي كتدخلوا. بعد ذلك كنديروا كومونسي. دونك هنا كما كتشوفوا معايا مجموعة ديال المعلومات اللي خصنا أن ندخلوهم أصدقائي. عندنا هنا دوني بيرسونيل يعني معطيات شخصية، دونك خصنا ندخلو هنا الاسم ديالنا، الاسم العائلي هنا، الاسم الشخصي هنا، كذلك تاريخ الازدياد، جي هي اليوم فين تزاديت ولا فين تزاديتي، هنا الشهر وهنا السنة وهنا مكان الازدياد، وهنا رقم بطاقة التعريف الوطنية، وهنا كذلك كود مسار ولا سين او ديالك، هنا رقم الهاتف ديالك، هنا ستاتيو ديالك، واش étudiant يعني طالب ولا فونكسيونير موظف ولا سالاريي اجير. دونك هنا كدير ناسيوناليتي ماروكان، هنا كدير سكس يعني واش اوم ولا فام، دونك اوم، دونك غنديرو اوم، وبعد ذلك كدير سويفون باش تمشي للمعلومات المتعلقين بالبكالوريا. دونك ندخلو هاد المعلومات ديالنا ونمشيو للمعلومات المتعلقين بشهادة البكالوريا أصدقائي. دونك أصدقائي من بعد ما دخلنا المعلومات الشخصية ديالنا كنمشيو المعلومات الخاصة بلي ديبلوم ديالنا. دونك هنا لا دات دوبطونسيون ديال البكالوريا يعني التاريخ فين حصلتي على شهادة البكالوريا، وهنا كدير الشهادة ديال البكالوريا يعني من بعد ما تسكانيها فكتكليكي هنا باش نضيفها هنا، وداك الفيشي مخصوش يكون فايت 2 ميغا، وخصها تكون بي دي اف بطبيعة الحال ماشي تصويرة بي دي اف. وهنا الفيليير ديال ليسونس ديالك فين خديتها، واش فرنسية ولا انجليزية ولا عربية، وهنا كذلك التيب ديال ليسونس، واش خديت ليسونس فوندامونتال ولا ليسونس بروفيسيونيل ولا ال اس تي يعني ليسونس اون سيونس اي تكنيك. دونك حنا نديرو ليسونس بروفيسيونيل ماشي مشكل. دونك هنا كدير دات دوبطونسيون دو لا ليسونس يعني سنة الحصول على شهادة البكالوريا، وهنا كذلك الدبلوم ديال ليسونس يعني خصك تسكانيه، وهنا السي في ديالك، وبعد ذلك كدير سويفون. بعد ذلك كندوزو للخطوة الأخرى وهي المتعلقة ببيان النقاط ديالكم. دونك هنا كتدخلو النقطة ديال الاس ان، دونك كتجيو كدير مثلا 13 نقطة ماشي فيريغول نقطة فاصلة 5، وهنا كتسكانيو داك بيان النقاط ديال الفصل الأول، هنا الفصل الثاني، هنا الفصل الثالث، وكذلك كتحطو هنا داك السكان ديال السمستر الثانية، هنا السمستر الثالثة كتسكانيو وكتحطها حتى هي هنا النقطة هنا اللي جبتي، هنا كذلك النقطة ديال الفصل الرابع وكتسكاني وكتحطو هنا النقطة ديال الفصل الخامس، وكذلك بنفس الطريقة كتضيف الفصل الخامس والفصل السادس. الفصل السادس إلا ما عندكم فديروا شي حاجة وخليوها حتى من بعد، وبعد ذلك كديروا سويفون باش تختاروا الفيليير اللي بغيتو. في المرحلة الأخيرة أصدقائي فهنا كتجيو كتختاروا الفيليير، فالدراسة الفرنسية كتفتح ليها هاد الآفاق ديال ديبلوم تراديكتور أغاب فرونسي، هما ديجا عاطينا لنا هنا. دونك فحنا غنديرو هادي، دونك غتأكدو بعدا من الفيليير ديالكم باش أنكم تختاروا. فحنا عندنا ليسونس في الدراسة الفرنسية وما عندناش الحق أن ندفعو شي تخصص آخر من غير هاد ديبلوم تراديكتور أغاب فرونسي أونغلي، ونديرو بحال هكا، وبعد ذلك غنديرو فاليدي، نتسناو واحد شويه بلا ما يتفاليدا داك الطلب ديالنا. Donc vous avez été enregistré avec succès, veuillez vérifier votre email y compris le dossier spam ou le courrier indésirable. Donc la préinscription ديالك في الكونكور ديال مدرسة مؤسسة فهد الملك فهد العليا للترجمة
تم بنجاح. دونك ممكن انك ترجع الايميل ديالك باش تاكد واش فعلا وصلك داك كلشي كونفيرماسيون كوم كوا بانك تسجلتي ولا لا. الى هنا ينتهي شرحنا لهذا اليوم اصدقائي، نتلاقاو في شرح اخر. اذا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ممكن انكم تتواصلوا معنا، وكذلك انكم ترجعوا لقناة سلسلة لقاء مع الموجه. فيها مجموعة ديال الفيديوهات اللي غادي تستافدوا منهم الشيء الكثير. تابعوا كذلك البلاي ليست واشياء اخرى. اصدقائي نتمنى لكم حظ موفق، و الله يوفقكم جميعا ان شاء الله تعالى. تحياتي اليكم.